السلام عليكم طلبة والطالبات، كنتمنى أنه تكونوا على خير. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا لو شابيتر 2. بالنسبة للناس اللي مازال ما شافوا لو شابيتر 1 ولا بارتي الأولى ديال لو شابيتر 2، راه غنخلي لكم اللين ديالهم في لا ديسكريبسيون في صندوق الوصف. داكور. ديجا شفنا رياكسيون دو سوبستيتيسيون. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا رياكسيون ديليميناسيون. داكور. دونك نبداو اول حاجه رياكسيون ديليميناسيون بيموليكولار. دونك قلنا بيموليكولار كتعني دوردر 2. داكور، كنرمزو ليها ب او 2 اليميناسيون بيموليكولار او لا اليميناسيون دوردر 2. نبداو اول حاجه شيما رياكسيونيل. دونك بالنسبه للشيما رياكسيونيل كنكتبوه بصفه عامه على هذا الشكل. دونك كناخدو لالوجينيور دالكيل كيف العاده. دونك ها هو لالوجينيور وها هو الالكيل غروبمون الكيل. داكور. كنزيدو ليه لا باز. هنايا الفرق ما بين ليليميناسيون و السبستيتيسيون. السبستيتيسيون كنزيدو النيكليوفيل، عقلوا عليها. السبستيتيسيون كنزيدو النيكليوفيل، ولكن في ليليميناسيون كنزيدو لا باز. لا باز كتكون عندها واحد الخاصيه ديال انه كدير لاغاشمون دان بروتون. داكور. هادي كتحيد لي بروتون، حنا غنشوفو من بعد الميكانيزم. دونك كنزيدو لا باز كنحصلو على واحد السين دوبل ليزون، هو السين. داكور. اي او ان او. هذاك لالسين سوا تكون عنده كونفيغوراسيون زد اولا تكون عنده كونفيغوراسيون او بلس. هذاك لا باز ملي درت لاغاشمون دان بروتون كتولي عباره على اسيد بلس اكس موا هو داك لو غروبمون بارتون. داكور. هاد اكس سوا يكون الوجين، لي زالوجين هما سوا الكلور سوا البروم سوا الفليور. داكور الى اخره. سوا يقدر يكون او اش، سوا يقدر يكون او او سي ار. ار زعما واحد لو جروب الكيل كما كان، سوا سي اش 3 سي اش 2 بروبيل زوبروبيل الى اخره. داكور. بالنسبه لا باز، هاد لا باز كاينين بزاف. دونك سوا تكون لا باز او اش موان. داكور. هاد او اش موان تقدر تجينا بروفيان دو ان ا او اش، يعني كيتفرقوا هادو كتولي ان ا بلس او اش موان، اولا تقدر تجينا من الكا او اش يعني كا بلس او اش موان. داكور. بالنسبه بعد خطرت في التمارين شنو كيعطيك؟ ما كيعطيكش هاد الصيغه، كيقول لك غير السميه انت خاصك ترد البال. بعد خطرت كيقول لك لا سود، لا سود راه هي ان او اش، اولا بعد خطرت كيقول لك بوتاس، بوتاس راه هي كا او اش، وانت كتعرف بلي راه كاينه واحد لاباز اللي هي او اش موان، سواء في لا سود سواء في البوتاس. هاد لاباز ايضا تقدر تكون ايتيل او موان، من جات بروفيان دو ليتيلات دو صوديوم. داكور. جات من ايتيلات دو صوديوم، ها هي ايتيلات دو صوديوم. داكور. هاد لا باز سوا تقدر تكون ان اش موان، ان اش دو باردون موان. هاد ان اش دو موان بروفيان دو لاميدور دو صوديوم، جات من لاميدور دو صوديوم، ها هو لاميدور دو صوديوم. داكور. دونك كاينين بزاف، كل تمرين كتلقاو فيه مثلا دي باز في شكل. داكور. نمشيو دابا لي كاركتيرستيك. كيف العاده كل رياكسيون عندها لي كاركتيرستيك. داكور. نبداو. C'est une réaction qui se fait en une seule étape. Donc بحال SN2. SN2 كيكون فيها واحد ليطاب. إليميناسيون E2 حتى هي كيكون فيها واحد ليطاب. كيفاش كيكون هاد ليطاب هادي؟ ديبار سيمولتاني دو اكس موان et H بلس. شنو كتعني سيمولتانيمون؟ يعني في دقه واحده، يعني ديبار دو اكس موان et H plus. حنا غنشوفو دابا هادشي في الميكانيزم. C'est une réaction stéréospécifique. C'est une trans-élimination. دونك شفتو شناهي ترانس؟ كاينه ترانس وكاينه سيس. تا هو غادي نشوفو ان شاء الله هادشي دابا في الميكانيزم. La stéréochimie de l'alcène formé dépend de la configuration du produit de départ. قال لك بلي هذاك لالسين فورمي، ها هو لالسين فورمي اللي غادي نلقاه غادي تكون عنده واحد لا كونفيغوراسيون، ياك؟ وهذيك لا كونفيغوراسيون عندها علاقه باش بلو برودوي
دو ديبار. داكوغ، هاد زد او شكون اللي كيتحكم فيها؟ كيتحكم فيها لو برودوي دو ديبار. يعني هذاك لو برودوي دو ديبار مثلا تقدر تكون عنده ار اس ولا ار ار اولا اس اس. داكوغ، وهو اللي غادي يوريني كيفاش غادي نلقى زي دو او. داكوغ، حنا نشوفوا هادشي في الميكانيزم. لا فيتاس بحالها بحال اس ان 2. دونك هنايا لا فيتاس dépend de l'halogénure d'alkyle, d'accord, la concentration de l'halogénure d'alkyle fois la concentration de la base. هنا إلا كانت عندنا élimination كتكون عندنا concentration de la base. إلا كانت عندنا SN2 كما شفنا لا بارتي الأولى كيكون عندنا la concentration ديال le nucléophile. d'accord. وبحالها بحال SN2 حتى هي كتكون فيها état de transition. دونك E2 و SN2 عندهم نفس لي كاركتيرستيك، عندهم ميم كيكون عندهم حتى هما état de transition. كيكون عندهم لا فيتاس ديبون ديال جوج ديال لي بارتيكول. داكور، كيكونوا اون سول ايتاب الى اخره. دابا غادي نمشيو دابا للميكانيزم. داكور، دونك ناخذ دابا واحد اكزومبل وغادي نخدم عليه باش نفهموا هاد الميكانيزم. دونك ناخذ اول حاجه سي وناخذ هاد السي هذا قلنا كيكون عنده 4 سبستيتيسيون اولا 4 سبستيتيون. داكوغ، ناخذ مثلا هنايا ناخذ ماشي مشكل غير باش نفهموا ليكزومبل. مزيان، اول حاجه عندنا حنا هنا اش، عندنا اكس. نكتب هنايا اش، نكتب هنايا اكس. داكوغ، دونك الحاجه اللي خاصكم تلاحظوا كما قلنا غنبقاو نشوفوا في لي كاركتيرستيك ونجاوبوا على الميكانيزم. اول حاجه غادي نشوف اش و اكس كيفاش دايرين. قلنا خاصهم يكونوا سيت اون ترانس اليميناسيون. دونك ملي غادي نحيد لو بروتون، ملي لا باز غادي دير لاغاشمون ديال هاد لو بروتون، خاصها دير لاغاش علما انه هاد لو بروتون خاصو يكون في واحد البوزيسيون كيفاش دايره ترانس افيك هاد لو غروبمون بارطون. دونك راه ضروري. دونك كون جاب الله مثلا انايا كتبت مثلا، كون جاب الله كتبت سي ندير هنا اش، هنايا كاينه واحده ليزون اون اغيير، هنا ليزون اون افون. مثلا نفترض كانت مثلا اكس هنا. دابا في نظركم واش هذه ترانس اليميناسيون؟ دونك لا، هذه كتعني 6. داكوغ، هذه 6. وانا شنو قال لي في لي كاركتيرستيك؟ ما قالش لي خصني ندير 6 اليميناسيون. دونك خاص ندير ترانس اليميناسيون. داكوغ، دونك خاصني ندير ترانس اليميناسيون لانه في لي كاركتيرستيك قال لك سي اون رياكسيون ستيريو سبيسيفيك سي اون ترانس اليميناسيون. دونك هادو كاينين في بوزيسيون ترانس. دونك اش لو غروبمون بارطون وهاد لو غروبمون بارطون الاخر خاصهم يكونوا بجوجهم فاش في ترانس. داكوغ، في واحد البوزيسيون ترانس. مزيان، دابا شنو بقى ليا؟ دونك دابا غادي نزيد لا باز. داكوغ، دونك دابا غادي نزيد لا باز. لا باز كتكون موان هاد لا باز موان. قلنا شنو كدير بصفه عامه؟ لا باز دائما فين ما كاين شي بروتون كتقلب عليه. داكوغ، فين ما كاين شي بروتون بان ليها كتمشي ليه. دونك هنا لو بروتون اللي عندي هنا هو اش. دونك غادي دير واحد لاطاك على هاد اش. داكوغ، ملي غادي دير لاطاك شنو غادي يوقع؟ هاد الكربون هذا غادي يفقد شي حاجه. داكوغ، ملي غادي يفقد شنو غيدير؟ غيجر عنده هاد لا ليزون هنا. داكوغ، ومن بعد هاد لو كربون شحال غيولي عنده من ليزون؟ دونك نحسبوا 1 2
3 4 وها هي الخامسة غادا تزاد، غيوليو عنده 5 ما يقدش عليهم. شنو غادي يدير؟ غيطلق من هاد لو غروبمون هذا، يطلق من هاد لو غروب اللي هو لا لوجين. داكوغ، غادي يطلق منه. مزيان. من بعد شنو قال لك؟ قال لك حنا كتكون عندنا واحد ليطا دو ترانزيسيون. داكوغ، ايطا دو ترانزيسيون. دونك خاصني ضروري ندوز من ليطا دو ترانزيسيون. دونك خاصني نكتب سي سي. مزيان. دونك اشنو عندي هنا؟ عندي اول حاجه كما قلنا عندي واحده ليزون غتهرس غتمشي في حالتها. دونك قلنا كنرسموها بخطوط متقاطعه. داكوغ، دي تري. مزيان. اش اخر عندي؟ هذه هي اللي ديجا كانت عندي، هذه حتى هي كانت عندي، هذه حتى هي كانت عندي، هاد لا ليزون حتى هي ديجا كانت عندي. مزيان. نجي اشنو عندي هنايا؟ عندي واحد لا ليزون بغات تكون هنا. دونك نرسمها. قلنا حتى هي كنديروا لها دي تري. مزيان. شنو هي الملاحظه الاخرى اللي كاينه؟ عندي هاد لو غروب مون بارتو غيمشي، يعني هاد لا ليزون غادا تحيد. نرسمها حتى هي بدي تري. داكوغ. من بعد عاوتاني عندي هذاك لا باز، هاد لا باز ملي درت لاطاك على هذا، يعني هاد اش اللي كان هنا غادي يكون واحد لا ليزون مع لا باز. داكوغ. دونك هذه هي ليطا دو ترانزيسيون. هنايا اكس ياك، هنا اكس. دونك هذه هي ليطا دو ترانزيسيون. من بعد اشنو غادي نلقى؟ دابا خصني نكتب لي برودوي فينال. شنو غادي نلقى فينالمون؟ دونك اشنو عندي هنا؟ عندي سي داير واحد ليزون اصلا مع سي هذا. من بعد غتكون عندي واحد ليزون، دونك نرسمها. من بعد واحد ليزون تحيدات، ما عندي ما ندير بها، صافي نحيدها. دونك هاد لي دو ليزون ها هما. داكوغ. مزيان. نمشي لهاد كاربون الاخر. شنو عنده؟ عنده واحد اكس مشى. مزيان، مشى لي هاد اكس، بقاو ليه جوج ديال لي ليزون. داكوغ. دونك زائد عندنا لا باز درت لاطاك لهاد البروتون، ولا عندنا بي اش بلس اكس موان. دونك اكس مشى غيولي موان. علاش كنديرو موان؟ حيتاش هو قبل ما يمشي اش دار؟ جر معاه هاد جوج ديال لي زيليكترون كانوا هنايا. داكوغ. حيتاش لا ليزون كنعرفو حنا كتكون فيها جوج ديال لي زيليكترون. داكوغ. دونك فاش بغا يمشي جرهم معاه ولا شارجي موان. اصلا هو كان عنده واحد وزاد عليه الاخر، داكشي علاش ولات عنده موان، بحال قلتي اكتسب. داكوغ. دونك هادو هما لي برودوي لي برودوي فينال. داكوغ. دونك بالنسبه لهاد لا ستيريوشيمي، سمع شنو قال لك؟ قال لك لا ستيريوشيمي دو لالسين فورمي. ها هو لالسين فورمي. قال لك لا ستيريوشيمي تاعو شنو كتعني؟ لا ستيريوشيمي زعما يقدر يكون يا اما زد او لا او. داكوغ. هذه كتسمى كونفيغوراسيون جيومتريك. داكوغ. كتسمى كونفيغوراسيون جيومتريك زد او لا او. قال لك la stéréochimie de l'alcène formée dépend de la configuration du produit de départ. دابا لو برودوي ديال ديبار الا جاب الله كانت عند هذا ار او لا اس. داكوغ. راه ار او اس او لا اس اس او لا ار ار داكوغ الى اخره، راه ضروري كتكون عندها واحد التاثير على هاد لو برودوي فينال. داكوغ. وزيدو ار دونك كتعرفوا مثلا الا خديت انا مثلا في هاد الحاله مثلا نقدر ناخذ مثلا هاد ليكزومبل نيت. ندير هنايا سي سي. دونك الا مثلا عندي هنا اش، نفترض عندي هنا اش، اولا مثلا ندير هنا سي اش 3 سي اش 3. هنايا مثلا عندي سي اش 2 سي اش 3. هنا مثلا عندي
هنا مثلا بروبيل وهنايا مثلا ايزو بروبيل. داكوغ. دونك في هذه الحاله لا كونفيغوراسيون ديالها كيفاش غنقراها؟ دونك اشنو كندير؟ كنشوف لي سوبستيتيسيون، كنشوف في هذه الجهه هذه. دونك شكون الكبير في هادو؟ دونك هذا هو الكبير سي اش 2 سي اش 3. داكوغ. نمشي عاوتاني لهاد الجهه الاخرى. دونك شكون الكبير في هادو؟ دونك هو ليزو بروبيل. داكوغ. دونك اشنو كنلاحظ؟ كنلاحظ انه لي سوبستيتيسيون الكبار كاينين في نفس كوتي. داكوغ. كاينين في نفس كوتي. هذا كبير كاين اون افون، هذا حتى هو كبير كاين اون افون. دونك كنقول هنا لا كونفيغوراسيون هي زد. داكوغ. الا تشونجاو مثلا كان الكبير اون افون والكبير في هذه الجهه اون اغيير، ما كتبقاش زد، كتولي كونفيغوراسيون هي داكوغ. دونك هذا بالنسبه لا رياكسيون ديليميناسيون دوردر 2. دونك نمشيو دابا لو تيب الاخر اللي هو رياكسيون ديليميناسيون unimoléculaire يعني دوردر 1. داكوغ. مزيان. نبداو اول حاجه الشيما رياكسيونيل. دونك بحالها بحال اس ان ان. اس ان ان كيكون فيها دو زيتاب. داكوغ. حتى هادي او 2 او 1 باردون او 1 حتى هي كيكونوا فيها دو زيتاب. بروميير ايتاب كما العاده كتكون لونط. اشنو كيكون فيها؟ كيكون فيها الديبار ديال نيكليوفيل. داكوغ. كيعطينا فورماسيون دان كاربون كاتيون بلوس هذاك اكس اللي مشى، هذاك لو ديبار نيكليوفيج. داكوغ. دوزيام ايتاب اشنو غادي ندير؟ دونك في اس ان ان في دوزيام ايتاب كنزيدو نيكليوفيل. دابا العكس في او 1 في دوزيام ايتاب ما كنزيدوش النيكليوفيل، كنزيدو لا باز. داكوغ. دونك لا باز شنو غادير هنايا؟ دونك بطبيعه الحال لا باز شنو غادي دير؟ غادي تاكي لينا هاد لو بروتون. داكوغ. غادي دير لاغاشمون ديال هاد لو بروتون. هاد ليتاب هادي كتكون غابيد. واحد الحاجه خصكم تعرفوها هنايا مهمه، هو انه هاد لا باز هادي داكوغ، هاد لا باز ملي غادي دير لاطاك على هاد البروتون داكوغ، اش غيوقع؟ هاد لا ليزون هادي غادي تجي لهنا. داكوغ. ملي غادي تجي هذيك لا ليزون هنايا كيوقع واحد الحاجه كنسميوها روتاسيون ليبر. روتاسيون ليبر. شنو كتعني روتاسيون ليبر؟ هو انه هاد لا ليزون ملي كتجي هنايا اش كيوقع؟ هذيك لا موليكول كدور. داكوغ. كيوقع لها واحد الروتاسيون. دونك في 3 دي غيبان لكم داكشي مزيان. دونك كتوقع واحد لا روتاسيون. ملي كتوقع لا روتاسيون ما كنحصلش على واحد البرودوي، غنحصل على جوج. دونك غنحصل على زد اي او، يعني هنا غادي نحصل على جوج ديال لي برودوي، ماشي بحال او 2. او 2 حصلت على برودوي واحد. داكوغ. دونك هادي عقلوا عليها راه مهمه في دو زيتاب. في او 1 في لا دوزيام ايتاب كتوقع ليا واحد لا روتاسيون ليبر وكنحصل على جوج ديال لي برودوي. واحد برودوي غتكون عنده كونفيغوراسيون زد زائد لو برودوي الثاني غتكون عنده لا كونفيغوراسيون او. ماشي بحال او 2. او 2 كنحصل على واحد لو برودوي، هذاك لو برودوي سوا تكون عنده كونفيغوراسيون زد او لا سوا تكون عنده كونفيغوراسيون او. هنايا كنحصل على جوج، واحد عنده زد والاخر عنده او. بلوس بيان سور هذاك لا باز اللي دار لاغاشمون ديال هذاك لو بروتون بي اش. داكوغ. نمشيو دابا لي كارactéristiques. دونك كيف العاده il se fait en deux étapes. هادي حنا كنهضروا على او 1 كيكون عندها دو زيتاب بحال اس ان ان. لا بروميير ايتاب اي لا فورماسيون دان كاربوكاتيون. دونك بحال اس ان ان تقريبا. دونك كتكون فورماسيون دان كاربوكاتيون لو بلو ستابل بوسيبل. داكوغ. La deuxième étape est l'élimination d'un proton. D'accord. Élimination d'un proton. H+. باش شنو قال لك هنايا واحد الحاجه مهمه اون بيتا. حنا غادي نشوفوا دابا ليكزومبل. دونك عقلوا على هاد اون بيتا. دونك كاينه الفا بيتا غاما الى اخره. حنا قلنا اون بيتا pour conduire la formation d'un alcène le plus stable.
مزيان. réaction non stéréospécifique c'est-à-dire أنه la stéréochimique de l'alcène هذاك الألسين اللي غنلقى ne dépend pas de la configuration du produit de départ. Donc SN1 و E1 هذاك البرودوي اللي كنلقى ما كتكونش عنده علاقه بالبرودوي انيسيال، ولكن SN2 و E2 كيكون عندهم علاقه بالبرودوي انيسيال. داكور. دونك في E2 راه شفنا باللي لالسين اللي كنلقاو عنده علاقه بلا كونفيغوراسيون ديال هذاك البرودوي دو ديبار. هنايا E2 العكس تاعها ما كيكونش عنده نهائيا حتى شي علاقه. غنمشي دابا للميكانيزم رياكسيونيل وغناخذ واحد ليكزومبل باش نفهمو. داكور. دونك نبدا اول حاجه ناخذ واحد اكزومبل. مثلا غادي ناخذ ليكزومبل ديال ناخذ CH3. دونك عندي واحد اكزومبل هنا غادي ناخذو. عندي CH3 CH2. داكور. سي هاد السي هذا عنده واحد ليتيل هنا وعنده هنايا CH3 وعنده هنا البروم. داكور. مزيان. دونك نكتب انا غير نكتب الشيما رياكسيونيل من بعد ندير الميكانيزم. دونك هنايا شنو غادي نلقى؟ اول حاجه شنو قلنا؟ خاص تكون عندي البروتون فاش خصو يكون في بيتا. مزيان. دابا انا فين هو السي اكس عندي في هذه الحاله؟ ها هو السي اكس، هذا هو السي اكس. داكور. ها هو السي اكس. مزيان. دابا هاد السي اكس هاد لو بروم خصو يمشي ياك؟ هاد لو بروم هذا غادي يمشي بحالاتو. مزيان. ها هو لو بروم غيمشي حيتاش البروميير ايتاب قالك البروميير ايتاب ديبار نيوكليوفيج. ها هي نمشيو لهنايا ونحيدوه. دونك شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو قلنا ديما كنديرو هكا البروميير ايتاب كتكون لونت طويله. داكوغ. دونك غادي نلقى هنايا CH3 CH2 formation d'un carbone cation. D'accord. Donc on a une formation d'un carbone cation. Donc عنده هنايا plus. D'accord. هنايا إيثيل. دونك هنايا إيثيل هنا. دونك بحال بحال. دونك سواء خليتوه هنا ودرتو هنايا بلوس سواء بحال بحال ماشي مشكل. هنايا CH3 CH3 إيثيل. دونك CH3 إيثيل وهنايا ولات عندي كاربون كاتيون. علاش؟ حيتاش لو كاربون فقد واحد الحاجه. مزيان. دابا نمشيو لدوزيام ايطاب. دونك دوزيام ايطاب شنو كتقول؟ كتقول انه خصني نشد هذا. دونك CH3 CH2 C plus CH3 إيثيل. دونك هاد لو كاربون كاتيون دابا خاصني نزيد ليه خاصني نزيد ليه واحد لا باز. مزيان. هذيك لا باز اشنو تدير؟ كدير ليليميناسيون دو بروتون اون بيتا. اشنو كتعني بيتا؟ غنمشي لهاد لو كاربون كاتيون ياك؟ هاد لو كاربون كاتيون هو الفا، هو كيتسمى الفا. داكوغ. دونك هاد لو كاربون كاتيون هذا كيتسمى الفا. هذا الفا. هادوك اللي كيكونوا حداه كيكونوا كاملهم بيتا. داكوغ. يعني هذا راه بيتا وهذا حتى هو بيتا وهذا مزدي معاه حتى هو بيتا. هذا ما مزديش معاه غنسميه غاما الى اخره. داكوغ. مزيان. دابا انا قال لي خاصني نحيد لو بروتون فاش في بيتا وعندي هنا بزاف تاع بيتا. راه كاين هذا وكاين هذا وكاين هذا حيتاش هذا عنده جوج ديال لي بروتون. هذا الكربون هذا بيتا عنده جوج تاع لي بروتون عنده جوج ديال لي زاش. هاد الايثيل هذا الا فرقناه
راه هو سي اش 2 سي اش 3. هذاك سي اش 2 مزلي مع السي. هذاك سي اش 2 عنده تا هو شحال من البروتون؟ عنده جوج. هاد سي اش 3 شحال عنده من البروتون؟ عنده 3. داكوغ. دونك اين هو اللي غادي ناخذ هنايا. دونك هنايا واحد القضيه مهمه، غادي نشد هذا وغنكتبو بواحد الطريقه اخرى. دونك غادي ندير هنايا سي اش 3 سي اش، وغنبين هذاك اش اللي غتوقع ليه لاطاك ياك. هنايا سي بلس، وهنايا عندنا ايتيل. هاد سي اش 3 غندير ليه سي اش 2 اش. صافي. دونك راه بحال بحال، دونك لا ميم شوز. مزيان. هنايا ايتيل، هذا راه ايتيل، وهذا حتى هو راه ايتيل. سي اش 2 سي اش 3. دابا غادي نزيد لا باز ياك، غادي نزيد دابا لا باز. مزيان. ندير هنايا بلس بي موان. دابا هاد بي موان هذا عنده لو شوا، حيتاش عندي هنايا عندي جوج ديال لي بيتا. دونك عندي بيتا هنا، ها هي بيتا، وها واحد بيتا اخرى. انا شنو غادي ندير دابا؟ هاد لاباز هذا بحال قلتي غيتلف، ما غاديش يعرف واش يطاكي هذا ولا غيطاكي هذا، حيتاش بجوجهم كاينين في بيتا. انا غادي نطاكيهم بجوج، غادي ندير لاطاك بجوج. داكوغ. دونك نطاكي هاد الاول هذا. دونك ندير هنايا نطاكي هاد الاولاني. قلنا حنا شنو كيوقع ملي كنديروا لاطاك؟ هاد لا ليزون كتجي لهنايا وكتوقع روتاسيون. دونك نديروا لاطاك لهذا، ها هو درناه. هاد لا ليزون هادي فين هي؟ ها هي لا ليزون. لا ليزون هي هادي، غادا تجي لهنا. دونك غادي نلقى هاد لا ليزون غتجيني هنا. داكوغ. وهنايا شنو يوقع؟ روتاسيون، كيما داري هنايا لي روتاسيون ليبر. داكوغ. مزيان. غادي نحصل على البرودوي الاول، انا غنكتبو بالاحمر. داكوغ. البرودوي الاول غنكتبو بالاحمر، هذاك لاطاك الاولانيه نكتبها بالاحمر. دونك غادي نحصل على سي اش 3، ها هي سي اش 3 سي اش، ها هي سي اش دايره دوبليزون مع هذا، دوبليزون مع سي. هاد السي هذا عنده ايتيل وعنده ميتيل. دونك عنده ايتيل وعنده ميتيل. داكوغ. وشنو قلنا؟ قلنا ملي كتوقع لي بغوطاسيون كنحصل على جوج ديال لي برودوي، يعني هذا غيكون عنده، يعني غنحصل على جوج من هادو. غنحصل على واحد غتكون عنده زد، والاخر غادي تكون عنده او. نمشي دابا الى جاب الله هاد لاباز هادي طاكات لينا هاد اش هذا، يعني هاد اش اللي كاين في البيتا الاخر. داكوغ. شنو غيوقع؟ دونك نطاكي دابا هذا. دونك كيف العاده نطاكي هذا، هاد لا ليزون غتجي لهنا، ونحصل على هاد البرودوي هذا. انا كتبو بهاد البني هذا. دونك غادي نلقى سي اش 3، ها هي سي اش 2 سي اش 2 حيتاش هادي ما تمساتش. سي، هاد السي هذا عنده ايتيل، وغيدير واحد لا دوبليزون مع هاد سي اش 2، ها هي دوبليزون مع سي اش 2. مزيان. هذا دابا في نظرك واش عنده شي كونفيغوراسيون؟ الا بغيتي تعرف كتبوا على هذا الشكل هذا وغيبان لك مزيان. دونك كنصحكم ديما تعودوا ديروا بحال هكا. ما عرفتوش الكونفيغوراسيون ديما سير داك لا دوبليزون. ها هي نكتبها، هاد لا دوبليزون هادي ها هي. صافي. هاد لا دوبليزون هنايا كاينه سي، ها هو السي. هاد السي عنده جوج ديال لي اش، ها اش ها اش. صافي. نمشيو لهاد السي الاخر، ها هو هاد السي اشنو عنده؟ عنده جوج ديال الايتيلات، ها هو عنده ايتيل هنا وعنده ايتيل هنا. صافي. مزيان. دابا في نظرك هذا واش عنده شي كونفيغوراسيون زد او لا كونفيغوراسيون؟ هذا ما عندوش كونفيغوراسيون، هذا ما عنده ني زد ني او.
داكوغ. دونك دابا اشنا هو الفرق ما بين هذا وما بين هذا؟ دونك شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ دونك هنا كاينه واحد لا ريغل مهمه، داكوغ، كاينه هنا واحد لا ريغل. دونك هاد لا ريغل هادي خاصني نعرفها باش انه نبقى نجاوب على بحال هاد المواقف فاش كنطيح فيهم ما كنعرفش لا باز واش غادي طاكي ليا هذا او لا غطاكي ليا هذا. داكوغ. دونك هنا كاينه واحد لا ريغل، هاد لا ريغل هادي سميتها لا ريغل دو زايد سيف. دونك نقراو لا ريغل شنو كتقول. دونك قال لك pour E1 et E2، قال لك بالنسبه لليليميناسيون A و ليليميناسيون 2 يعني بجوجهم، قال لك سي لا باز ا لو شوا اونتر دو هيدروجين. قال لك الا جاب الله لا باز كان عندها الاختيار ما بين جوج ديال لي زيدروجين بحال هاد الحاله هادي. لا باز دابا ما عرفت واش طاكي هذا ولا طاكي هذا. قال لك سي لا باز ا لو شوا اونتر دو هيدروجين اون بيتا، الا كانت لا باز عندها دو زيدروجين اون بيتا بارابور ا اكس، بارابور ا اكس. داكور. دونك لا باز من هاد بيطاكي بالنسبه لهاد اكس. داكور. قال لك هنا هو اللي غادي تستي، سمع اش قال لك. قال لك سي سولوي كي كوندوي ا لالسين لو بلي سوبستيتيي. قال لك غادي طاكي لينا هذاك الهيدروجين اللي غادي يعطينا لالسين لو بلي سوبستيتيي. شنو كتعني بلي سوبستيتيي؟ غنجي لهنايا. دابا انا كتبت في الاول هذا، ياك كتبت في الاول هذا على هذا الشكل، هذا حتى هو غنكتبو على نفس الشكل. دونك غادي نكتب هنايا، دونك نكتبوه بالاحمر. دونك نكتب هنايا سي دو ليزون سي، ها هي سي دو ليزون. داكوغ. هاد السي هذا اللي كاين في هاد الجهه عنده اش وعنده سي اش 3. داكوغ. هاد السي هذا عنده ايتيل وعنده ميتيل. حنا شنو قلنا؟ قلنا باللي هذا راه هو عباره على جوج ديال لي برودوي، سواء واحد عنده كونفيغوراسيون زد او لا او. حيتاش هنايا شنو وقعت هنا واحد لا روتاسيون. هذا ملي جا هنا وقعت لنا واحد ليبر روتاسيون، يعني غندير زائد البرودوي الاخر، يعني سي دو بليزون سي. هذا ما غنمسوش، ها هو ايتيل، هذا ميتيل. قلنا شكون اللي غتوقع عليه ليبر روتاسيون هو هذا. دونك يعني هذا غيجي لهنا تولي سي اش 3، وهذا غيولي اش. هاد اش هذا يهبط لتحت. مزيان. دابا لاحظوا معايا هنايا واحد الملاحظه هنا مهمه. دونك هاد لو برودوي هذا اش من كونفيغوراسيون نديرو حنا كونفيغوراسيون. دونك هذا مكلاسي هو الاول، وهادو شكون اللي مكلاسي فيهم الاول هو ايتيل. اذا اشنو كتلاحظ؟ ما كاينينش في نفس لو كوتي، غادي تكون او. ملي ما كيكونوش في نفس الجهه كتكون او. نمشي لهنا، شكون اللي مكلاسي هنا الاول هو سي اش 3. هنايا شكون اللي مكلاسي الاول هو ايتيل. دونك هادوك اللي كبار بجوجهم مكلاسي في ميم كوتي. دونك هنا غتكون كونفيغوراسيون زد. صافي. هنايا ني زد ني او. عرفتي علاش؟ دابا الا مشينا لهاد لو كوتي هذا في نظرك شكون اللي مكلاسي فيهم الاول؟ دونك بجوجهم كلاسي هما الاول، بجوجهم بحال بحال. نفترض هنا كاينه السي اش 3 مثلا، هنا السي اش 3. شكون اللي كبير في هادو؟ هو ليتيل. ولكن الا جيتي في هاد الجهه هادي اش شكون اللي كبير فيهم؟ دونك هما راه بحال بحال. دونك ما عنده هذا، ما عندوش كونفيغوراسيون، ما عنده ني زد ني او. مزيان. غادي نجي دابا لهاد لا ريغل. قالت لك لو بلو سوبستيتيي، قالت لك لالسين لو بلو سوبستيتيي. غادي نجي نقلب هنا على لي زالسين. مزيان. هاد لالسين هذا نمشي ليه، شحال عندهم سوبستيتيون؟ عنده واحد جوج ثلاثة. دونك هاد لالسين هذا عنده 3 سوبستيتيون. ها هي نديرو هنا 3 سوبستيتيون. داكوغ. مزيان. هذا راه بحال هذا، حتى هذا راه عنده 3. دونك هذا راه بحال هذا بما انه جاو من نفس لالسين. نمشي لهذا، شحال سوبستيتيون عنده؟ عنده واحد جوج. دونك هذا عنده 2 سوبستيتيون. مزيان. هذا عنده 3 وهذا عنده 2. قال لك هو لو بلو سوبستيتيي، هذا هو لو بلو سوبستيتيي. اذا هاد لا باز هادي شكون اللي غادي طاكي؟ غطاكي لينا هاد اش هذا، حيتاش هاد اش ملي غادي نتبعوه هو اللي عطانا لالسين لو بلو سوبستيتيي. داكوغ.
هنايا موان سوبستيتيي عنده غير دو. سوا كنقولو بلوس سوبستيتيي اولا كنديرو لو موان هيدروجيني. اشنو كتعني؟ اجي لهنايا، هنايا شحال من الاش كاين؟ هنا عندنا واحد، دونك هنايا كاينين 3 سوبستيتيون وكاين واحد ليدروجين ياك. نمشي لهنا، شحال من ليدروجين عنده؟ انا واحد جوج، اذا هنايا كاينين جوج ديال لي زيدروجين. دونك هنايا كاينين دو سوبستيتيون دو زيدروجين، هنايا كاينين 3 سوبستيتيون واحد ليدروجين، هنايا كاينين 3 سوبستيتيون واحد ليدروجين. هذا بلوس سوبستيتيي على هذا، ها هي قالك بلوس سوبستيتيي، قالك بين قوسين اولا كنقولوا لو موا هيدروجيني. شكون هو لو موا هيدروجيني هنا؟ هو هذا موا هيدروجيني على هذا عنده غير واحد هيدروجين وهذا عنده غير جوج ديال هذا عنده بزاف ديال لي زيدروجين. داكور، دونك داك اللي كيكون موا هيدروجيني راه كيكونوا فيه بزاف تاع لي سوبستيتيون، والعكس صحيح، داك اللي كيكونوا فيه بزاف تاع لي زيدروجين كيكونوا فيه لي سوبستيتيون قلال. داكور، دونك الا جاب الله تحتي في شي تمرين وعندك لا باز ا لو شوا اونتر دو زيدروجين، الا جاب الله لقيتي داك لا باز ما عرفت واش طاكي هذاك ليدروجين اللي كاين في بوزيسيون بيتا اولا داك ليدروجين اللي كاين في بوزيسيون بيتا الاخر. الا لقيتي راسك واحد اشنو غادي دير؟ غادي تجاوب عليه ياك، غادي تجاوب وفي الاخر غادي تشوف داك السوبستيتيون اللي غتحصل عليه، باردون غادي تشوف داك لالسين اللي غادي تلقى. هذاك لالسين اشنو غادي دير ليه؟ غتكتبو على هذا الشكل. داكور، كتبو على هذا الشكل هذا وحسب شوف شحال من سوبستيتيون كاين. داكور، وسير عاوتاني داك ليدروجين الاخر حتى هو دير ليه لاطاك وكتبو حتى هو على هذا الشكل وحسب شحال من سوبستيتيون كاين فيه. داك اللي لقيتي فيه لي سوبستيتيون كتار ياك راه هو لالسين الحقيقي، كنقول ليه السين ماجوريتير، كيتسمى برودوي ماجوريتير اولا السين ماجوريتير ياك. بالنسبه لهذاك اللي لقيتي فيه لي سوبستيتيون قلال كيتسمى السين مينوريتير اولا برودوي مينوريتير باردون. داكور، دونك هذا هو لا ريغل ديال زيد سيف. داكور، لا ريغل ديال زيد سيف هي انه لا باز كطاكي ليدروجين اللي غيعطينا لالسين لو بلو سوبستيتيو او لالسين لو موان هيدروجيني. دونك كنتمنى انه تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي، وان شاء الله نتلاقاو في لا فيديو الجايه باش نكملوا لا بارتي اللي بقات لينا اللي هي لا بارتي 3 في هاد لو شابيتر